برحب بكم مشاهدينا وحلقة جديدة من ثقافة وإبداع. حلقة اليوم مشاهدينا نخصصها بالكامل للحديث عن قيمة وقامة كبرى في عوالم الثقافة في مصر والعالم العربي. الحقيقة هو ناقد أدبي ومترجم وباحث وأكاديمي وعلامة ومثقف تنويري وطليعي، هو المثال والاستثناء، المثقف المثالي اللي شغل عدة مناصب وتولى مهام عديدة. كان عنده أدوار ثقافية عديدة وأدوار سياسية أيضا. كان عضو في حزب المصريين الأحرار، واستعان بالمجلس العسكري وقت الثورة كمستشار، وكان يعني بيتحمل جزء كبير جدا من المفاوضات ما بين الدولة والثوار وكل القوى الوطنية. وللأسف حتى جماعة الإخوان المسلمين اللي كان بيعتبرها البعض فصيل وطني، ولما تولوا الحكم يعني نكلوا بالدكتور صلاح فضل تنكيلا كبيرا، ومنعوا نشر الكثير من مقالاته في جريدة الأهرام. الحقيقة هو أشرف كمان على العديد من رسائل الماجستير والدكتوراه، تخرج على إيده تلاميذ وأساتذة كبار، ترك لنا أكثر من 40 عنوان. درس في مصر في الأزهر وفي كلية دار العلوم، ثم درس في إسبانيا، ثم درس فيها ودرس في المكسيك وفي صنعاء وفي البحرين، وتولى كمان منصب مهم أو مهمة كانت ملقاة على عاتقه، مهمة ومسؤولية كبيرة. كان مستشارا ثقافيا لمصر في إسبانيا. وطبعا المستشار الثقافي اللي بيكون خارج البلاد بيكون بيمثل مصر في الخارج، وكأنه كان سفيرا للثقافة المصرية في الخارج. تكبد الكثير من يعني عباد العتمة والظلاميين والأصوليين وأنصار الإسلام السياسي. على المستوى الإنساني نفسه تكبد الكثير. رحلت زوجته شريكة حياته، ثم رحلت ابنته، ثم رحل ابنه. كان محاربا شرسا، قاوم مرض السرطان وانتصر عليه في 2018، ثم عاوده هذا المرض للأسف ليرحل عن دنيانا في نهاية عام 2022. كان كمان عضو مشاهدينا في العديد من الجوائز التي تمنح للمبدعين سواء في الداخل أو في الخارج. وهو شخصيا حصل على جائزة البابتين سنة 96، ثم جائزة الدولة التقديرية في الآداب سنة 99، بعدين جائزة سلطان العويس سنة 2016، وجوائز أخرى الحقيقة، وجائزة النيل بطبيعة الحال، وهي أعلى وسام تمنحه الدولة المصرية لمبدعيها. قلادة النيل حصل عليها سنة 2018 هو والدكتور مراد وهبة. وعلى المستوى الإنساني كانت علاقته بتلاميذه علاقة استثنائية وخاصة جدا، وخصوصا ضيف هذه الحلقة اللي أشرف على رسالة الدكتوراه الخاصة به. وضيفنا الحقيقة كان بيعتبر الدكتور صلاح فضل أبوه الروحي، والدكتور صلاح فضل كان بيعتبر ضيف هذه الحلقة ابنه الروحي أيضا. علشان كده ترك آخر وصية ليه في حياته مع ضيف حلقتنا، ويشهد على ذلك الناشر محمد رشاد. الدكتور صلاح فضل أوصى بطباعة سيرته الذاتية في كتاب نقدي واحد، وطلب من ضيف الحلقة الدكتور رضا عطية الباحث والناقد الأدبي الذي يسير على نهج الدكتور صلاح فضل، طلب منه أنه هو يكتب له مقدمة هذا الكتاب. هنتعرف أكتر وهنقترب أكتر وهنفتكر المراحل الجميلة الخاصة بالدكتور صلاح فضل سواء على المستوى الثقافي أو على المستوى الإنساني من خلال حوارنا النهاردة مع الدكتور رضا عطية الأكاديمي والناقد الأدبي والباحث وتلميذ الدكتور صلاح. العزاء طبعا بنقدم لك العزاء يا دكتور رضا، والعزاء عندك وعندنا وعند مصر وعند العالم العربي كله فادحة بالتأكيد، لأن الدكتور صلاح فضل كان معروف على المستوى العربي، وشارك يمكن كمان في مسابقة شاعر المليون، أمير الشعراء أو شاعر المليون أيضا. والحقيقة كان فضله كبير على الشعر وعلى القصة وعلى الرواية. لكن الحقيقة أنا عايزة أتوقف عند الجانب الإنساني بقى الخاص بيك أنت والدكتور صلاح يا أستاذ رضا. والحقيقة أنا حاسة بحاجة جميلة كده بقت تحصل ما بين الجيل القديم والجيل الجديد، وهو ده، هي دي سيرورة الحياة، إنه جيل بيسلم جيل. الموقف اللي حصل معاك تكرر أو حصل قبل كده مع أستاذنا الراحل الكبير سعيد الكفراوي عندما رحل
أوصى برضه وترك مخطوطاته وكتبه التي لم تنشر للصحفي والشاعر الزميل الأستاذ حسن عبد الموجود، وإحنا اه استضفناه بعد رحيل سعيد الكفراوي، ونفس الموقف بيتكرر مع الأستاذ رضا عطية والدكتور صلاح فضل. قد ايه فكره تعاقب الاجيال عند جيل الستينات موجوده. يعني رغم ان هم كانوا بيتم الادعاء ان جيل الستينات ده واخد كل حاجه، لكن هو قد ايه قدم شباب ودعم شباب، وقد ايه علاقته بالشباب فيها قدر من سلم واستلم، في تعاقب للاجيال. وطبعا الدكتور صلاح فضل يعني قامة كبيرة وأستاذ استثنائي على المستوى الأكاديمي والمعرفي والمستوى الإنساني، يعني أكبر كمان من التصنيف الجيلي يعني. ده صحيح. العلاقة الإنسانية بيني وبين كتير من تلامذته كانت علاقة فيها عطاء كبير منه ومحبة. يمكن أنا كتبت في مقال أخير عنه، كان هو آخر مقال أنا كتبت عنه في حياته وأراه، إن هو بمثابة الراعي الصالح الذي الله. يصادق أبنائه تلاميذه كأبناء وأصدقاء ويعني يعاملهم كأنداد يريدون كبارا. هذا هو صلاح فضل العظيم، يعني سخي جدا في عطائه الإنساني وعطائه المعرفي لتلاميذه واظن وطلاب فتح العلم. مكتبته اللي هي صحيح الاستثنائيه ليك صحيح بالكامل. صحيح. يعني هو كانت مكتبته دي بالنسبه له هو كنزه الاوحد. اه يعني فاللي يدخل مكتبه الدكتور صلاح في بيته ده يبقى شخص اكيد استثنائي صحيح عنده، اللي هو انت يا دكتور صحيح رضا. صحيح. ويعني كان يعني يعني ساعات يقول لي انت عارف كتب في مكتبتي اكتر مني. فهو الحقيقة يعني ان كان يترك لك مهمه ان انت اللي توضب المكتبه وتعمل لها تبويب والى اخره، وتبقى عارف كل كتاب فيها. دي مساله عظيمه جدا الحقيقه. هو الحقيقة يعني كان فاتح مكتبته لطلاب العلم وطلاب الدراسات العليا تحديدا، طبعا. من هو يريد اشرف أن على يسعى رساله الدكتوراه الماجستير الخاصه بيك. والدكتوراه. الماجستير كان والدكتوراه الماجستير في الاثنين. مسرح سعد الله والنوس، كان في 2015 المناقشة، والدكتوراه عن الشاعر العراقي سعد يوسف، الاغتراب الله في شعر يرحمه. سعد يوسف، طبعا. كان في 2017. لكن علاقتي به امتدت من يمكن 2007 على مدار 15 سنة، وأنا طالب في كلية الآداب قسم لغة عربية، وكانت دراستي الجامعية الثانية بعد دراستي الأولى للفلسفة. والجميل والعظيم في الدكتور صلاح فضل، حينما كنت طالبا في الفرقة الرابعة وكان يتوسم في خيرا، كان يجعلني أحضر محاضرات تمهيدي ماجستير في مع طلبة الماجستير. وأذكر أن بداياتي النقدية كانت تأثرا بي وبتدريسه رواية يوم قتل الزعيم لنجيب محفوظ على طلبة تمهيدي ماجستير. وأول دراسة نقدية اتنشرت لي في كتاب اللي هو أصبح بعد كده كتابي عن نجيب محفوظ، كانت استلهاما لدراسته هو الفارقة عن رواية يوم قتل الزعيم لنجيب محفوظ، اللي كان بيدرسها لطلبة تمهيدي ماجستير. الحقيقة هو كمان لأنه هو هو درس أستاذ. كمان خارج مصر زي ما قلنا. درس في البحرين ودرس في اليمن، وطبعا درس في إسبانيا اسبانيا. ودرس في في المكسيك. المكسيك، نعم. وهو أسس قسم اللغة العربية في جامعة المكسيك. والجميل أنه في فترة وجوده في المكسيك تعرف على جابرييل جارسيا ماركيز الروائي العالمي، طبعا. وهو أول من قدمه للثقافة العربية كان الدكتور صلاح فضل. قدمه في كتاب منهج الواقعية في الإبداع الأدبي سنة 78. وأول من قدم لنا أصول أدب الواقعية السحرية أو فن الواقعية السحرية هو في نفس الكتاب، وقبل ماركيز نفسه ما ياخد نوبل ب4 سنين. يعني صلاح فضل صاحب فتوحات نقدية عظيمة، سواء على مستوى تقديم النظريات النقدية أو تقديم التيارات الإبداعية الجديدة والتيارات الطلعية، أو تقديم الأسماء الإبداعية سواء مصريا أو عالميا. يعني هو قدم لنا رموز المسرح الأسباني زي بايخو، زي ديبيكا، وأكتر من مسرحي أسباني هو ترجم مسرحياتهم. ولم يكتفي بالترجمة، لكن كان بيكتب مقدمات رائعة ل هذه المسرحيات، هذه النصوص المسرحية المترجمة، وجمعت في كتاب ظواهر في المسرح الإسباني، وده من الكتب المهمة جدا في فن المسرح. كمان ترجماته للمسرح الأسباني
زي ترجمته لبهيخ والقصة المزدوجة للدكتور بالمي. دي كانت يعني مصدر إلهام للكثير من المسرحيين العرب. سعد الله ونوس ألهمته هذه المسرحية، وكتب على غرارها نص مسرحي بعنوان الاغتصاب سنة 1989. فهو حتى كان في ترجماته شديد الإلهام، لأن هو بيختار نصوص فارقة لانه اديب اصلا، لانه كاتب عنده اصلا. ذائقة. وهو يعني هو في صباه اختبر أن يكون شاعرا، وكان يكتب شعرا. ووالده الذي رحل مبكرا كان شاعرا. وهو يعني حتى كان دايما يقول، وكتب ده في مذكراته اللي هي كانت في الكتابين عين النقد وصدى الذاكرة. وكانت وصيته الأخيرة أن يجمع هذان الكتابان في كتاب واحد. وشرفني بطلب كتابة المقدمة. وطبعا ناشره الأستاذ محمد رشاد يعني شاهد على هذه الوصية. سيرته كتب الذاتيه. سيرته الذاتية، كان يعني هو عاوزها بعنوان صلاح فضل سيرة نقدية. أدواره بقى الثقافية المتعددة، اه مش بس كناقد أدبي، كمترجم وكأكاديمي مم. وكمثقف موسوعي ومثقف طليعي وتنويري. ده مهم تصدى انه طليع بالظبط. وتنويري فعلا. طبعا تصدى لجماعة الإخوان المسلمين، وتصدى لكل التيارات المتشددة والأصولية. والحقيقة يمكن تعليمه الديني أفاده بده. صحيح. يعني أحيانا بيجي أنصار الإسلام السياسي لما يتكلم مثلا مفكر او حاجه يقولوا ده متاثر بالغرب، اصله متاثر بالفلاسفه الغربيين. فجالهم واحد بقى من جوه المنظومه، ازهري دارس في كليه دار العلوم وبالتالي منهم، لكن اصبح يعني يستطيع ان يعري اكاذيبهم وتشددهم واصوليتهم. وجوده من جوه المنظومه وانه درس وتلقى تعليما دينيا يخلي انصار الاسلام السياسي ما يعرفوش يزايدوا عليه. صحيح. لا، وغير كده هو طبعا شديد التمكن بين أصول الدين والثقافة الدينية، وأيضا شديد الانفتاح على روح العصر، وشديد الوعي بأن لابد أن يكون للدين أو استخدام الدين يعني استخدام منفتح يتماشى مع الحياة والعصر واحتياجات الإنسان ومتطلباته. وبهذه المناسبة على فكرة كان ليه هو تعبير أو استعارة بليغة جدا اللي هو بيشبه قراءته لهذه المكتبة الدينية ومكتبة الإخوان المسلمين. هو قال إنه قرأ مكتبة الإخوان المسلمين وهو صبي. الهزيلة جدا طبعا. قال إن ده باعترافهم. شبه، صحيح، شبه ال الطفل اللي هو بياخد حصبة، ولما بياخد الحصبة أول مرة بيتحصن منها بعد ذلك. وهو حتى الحقيقة شبه حال مصر في العام الذي ارتقى فيه جماعة الإخوان العام الأسود عندما سطوا على الحكم، بأن مصر كان لابد لها أن تمرض بهذه الحصبة حتى تتحصن منها بعد ذلك. يعني تجرب هذا الحكم الذي كان مرضا وكان وباء حتى تتحصن منه بعد ذلك. يعني هو حتى في تمثيلاته للأمور وتشبيهاته فيها قدر كبير من الأدبية والشعرية، لأنه هو فعلا نشأته أسهمت فيها عوامل عدة، منها الأديب الذي كان في بداياته، واللي هو أحسن توظيف ملكاته ومواهبه في خطاباته النقدية وخطاباته الفكرية. كم رسالة ماجستير ودكتوراه تقريبا يا دكتور رضا؟ أظن هو الكثير، تقريبا بس تقريبا مئات الرسائل، يعني كده؟ يقترب من تقريبا يمكن حوالي 400 رسالة ماجستير ودكتوراه على مدى يعني حياة جامعية حوالي 40 عاما. لو شلنا منها سنوات السفر في إسبانيا والبحرين واليمن والمكسيك، فهو أشرف على تقريبا ما يناهز 400 رسالة ماجستير ودكتوراه، وله العديد من التلاميذ النجباء في مصر والوطن العربي. والأهم من ذلك أن هو صاحب ريادة وطيار، يعني مؤسس في
النقد المصري طبعا. والعربي، لأن هو ريادته الحدثية لم تقتصر فقط على البنيوية، لكن قدم العديد من المناهج الأخرى زي علم الأسلوب والأسلوبية، وزي تطبيقاته على المنهج السيميولوجي. يعني ليه دراسة بديعة جدا عن رواية أولاد حارتنا لنجيب محفوظ، وقد إيه هو استخدم فكرة الأمثولة أو الأليجورا. إن هو بين إن نجيب محفوظ بيستخدم فكرة الأمثولة أو الأليجورا في هذه الرواية تمثيلا لحكاية الخلق الكبرى. وهو حتى الدكتور صلاح فضل كان ليه تحليل بارع بالمنهج السيميولوجي على هذه الرواية. يعني مثلا لهذا الظلاميون أرادوا اغتيال نجيب محفوظ صحيح. طبيعة الحال. يعني مثلا أدهم اسمه قريب من آدم، ففينا في تشكل صوتي طبعا. طبعا. في هو بص، احنا الاسم. لو قعدنا نستعرض النقد الادبي للدكتور صلاح مش هو هنقدر الحقيقة علامة نحققه. طبعا يعني احنا فارقة. محتاجين حلقات، يعني محتاجين نمسك كتاب من الكتب صحيح. الحقيقه اللي كتب عنها. آه. لكن هو ترك لينا اكتر من 43 عنوان. صحيح. وده انتاج غزير بالنسبه لناقد ادبي، انتاج استثنائي. 43 كتاب. لا هو اكتر، يعني هو يقترب من ال50 كتاب حاليا. فعلا. يعني بكتبه طب قد الاخيره. ايه الكتب دي بتمثل ثروة حقيقية للثقافة، مش بس المصرية ولكن للثقافة العربية؟ اولا الكتب دي قيمتها ان هي بتقدم المناهج النقديه الحدثيه في طريقه قراءه النص الادبي باتساع شديد جدا، وايضا بقدره على تكثيف الافكار، لدرجه ان صديقا لي عراقي مقيم في مصر يقول لي ان بعد صدور كتاب البنيويه منهج البنائيه لصلاح فضل سنه 78، يقول لي كنا في العراق في اواخر السبعينات واوائل الثمانينات في المنتديات الثقافيه وفي المقاهي نجد المثقفين العراقيين يعني يستحضرون كتاب البنيويه في ايديهم او تحت ابطهم، ما كان في لكي يبرهن كل مقولة مثقف انه صحيح اطلع على الكتاب المؤسس في الحداثه الفكريه العالميه عبر جسر صلاح فضل. ده صحيح. وكان في مقولة بتقول إن مصر تكتب ولبنان تطبع والعراق يقرأ. والحقيقة ابتدت حتى الجوائز اللي يحصل عليها دكتور صلاح فضل زي ما قلنا في بداية الحلقة من جائزة البطين. يعني هو تم اكتشافه في الخارج سنة 96، خد أول جائزة في حياته، وبعدين جائزة الدولة التقديرية في الآداب سنة 99، ثم سلطان العويس، ثم قلد بقلادة النيل وهي أرفع جائزة يحصل عليها مبدع مصري. يعني ده أرفع وسام تمنحها الدولة المصرية لمبدعيها تتويجا لمسيرة عظيمة قام بها الدكتور صلاح فضل. قد ايه الجوائز دي كانت مستحقه، قد ايه كان يستحق اكثر. صحيح. هو نفسه كان في كام لجنه من اللجان اللي بتمنح جوائز لو هو مؤسس للمبدعين. يعني لجائزة الشيخ زايد طبعا، ودي جائزة شديدة الأهمية طبعا. ومؤسس للعديد من الجوائز، وهو يعني صاحب فكر تنظيمي في الثقافة المصرية والعربية، وهو من مؤسسي برنامج أمير الشعراء، وهو فعلا صحيح. برنامج له جماهيرية كبيرة جدا، واكتشف فيه شعراء الجمهور وأعاد أيضا الذائقة الشعرية، وأعاد الشعر لمكانته مرة أخرى. صحيح. يعني برنامج متابعاته تصل بالملايين، وهذا لم يحققه أي برنامج أدبي في ما فيش أصلا برامج أدبية أخرى للأسف لاكتشاف المواهب الأدبية أو الثقافية ما عندناش كتير. يمكن المواهب الفنية، الغناء إلى آخره، المسرح، لكن فهو في جهد مشكور حقيقة في نقد الشعر وفي خدمة الشعر، وهو الحقيقة في عقليته في اتزان شديد وتوازن شديد. يعني مثلا سنة 78 قدم منهج البنيوية اللي هو المنهج اللي جاي من الفكر اليميني الغربي الرأسمالي الثقافي. يبقى إذن هو منزه أو بيترفع عن الانحيازات الأيديولوجية، مش زي كثير من النقاد عندنا تلاقي فيه ريطان أيديولوجي وانحياز أيديولوجي. برضو فنيا في نقده، مثلا نقد الشعر نلاقيه موزع جهوده ما بين عيون الشعر العربي وكلاسيكياته والشعر الجديد الشعر الحر اللي هو طلع في الخمسينيات زي شعر صلاح صبور وحجازي وسعد يوسف والسياب
وأدونيس وغيرهم. وأيضا في عدد من دراساته في تقديم الأصوات الجديدة، أصوات شعراء قصيدة النثر، طبعا. الشعر الجديد اللي هو طلع في التسعينيات. فهو إذا ناقد يعني لكل واسع الأجيال. الأفق، ويعني شديد الانفتاح في رؤاه النقدية، وعنده اتزان. لأن في ناس كتير من النقاد بيبقوا مغالين جدا في الانحياز للتيار الطليعي، وبيحاولوا يعني يستبعدوا التيارات المؤسسة في لكن هو الإبداع، ما وده كانش خطأ. عنده إقصاء. ما كانش عنده إقصاء. كمان سنة 2020 في مطلعها قدم كتاب فارق، اللي هو الشعر العامية من السوق إلى المتحف. هذا الكتاب دافع فيه عن حق الآداب العامية في أن تكون آدابا رغم أنه رجل معترف الفصحى بها. بطبيعة الحال، صحيح. هو ما الرجل كانش المجمع. أصولي، هو آه عمره كان دايما متجدد، ما كانش صحيح. عنده أي فكر صحيح. متحجر أو أصولي، ما كانش صحيح. عنده تابوهات، ما صحيح. كانش دوجما. لأن في حراس اللغة كانوا بينظروا للأدب العامي وللشعر العامي على إن هو أقل خارج، درجة. ده أقل، ده كمان خارج حدود الأدب. فده يبين روح الدكتور صلاح فضل ووعيه. وفي الكتاب ده هو قدم شعراء كبار دراسات رائعة عنهم، زي صلاح جاهين وزي عبد طبعا. الرحمن الأبنودي. وأنا أذكر له مثلا، وده كتبته في مقال عنه في تحليله لصورة الأبنودي. الأبنودي بينادي حبيبته اللي هي فاطمة في جوابات حراج جوابات القدس، حراج بيقول الجد. إن هي لمبتي، كأن يعني هي الطاقة التنويرية. وهو الدكتور صلاح فضل استحسن هذه الصورة، ومصطبتي، مصطبتي. فهو هنا آخذوا على هذه الصورة إن هو كأن المرأة يعني مقعد أو مصطبة، إن ده يتنافى مع الصورة السابقة في نفس يعني التشكيل الشعري. وده يدل إن الدكتور صلاح فضل هو متحضر ناقد جدا. شديد الانحياز، ناقد ليبرالي فعلا وتنويري، وشديد الانحياز والإيمان بقيمة المرأة. وده يبان فعلا حتى في تحليله الفني للنص الأدبي. عموما هذا الكتاب يعني الحقيقة كتاب مؤسس في نقد العامية وفي نقد الشعر العامية والتكريس لها، ضد أيضا يعني من ينصبون أنفسهم حراسا على اللغة. والحقيقة كانت ليه أدوار سياسية متعددة، لأن هو كان شاهد على عصر بأكمله. يعني الدكتور صلاح فضل حضر الملكية، حضر مصر لما كانت مصر ملكية، بعدين حضر مصر في عهد الجمهورية، بعدين حضرها في عهد الجمهورية العربية المتحدة أيام الوحدة مع سوريا، بعدين حضرها مؤخرا. فهو حضر يمكن 4 حقب في تاريخ مصر، وكل ده اداله زخم، وكل ده دخل جواه، وكان دايما بيتطور، وعمره ما كان عنده جمود. أنا بشكر شكرا جزيلا الدكتور رضا عطية على وجوده معنا في هذه الحلقة. والحقيقة احنا استنينا شوية عقبال ما أحزانه يعني عمرها ما هتزول، لكن لأنه الأستاذ رضا عطية عندما فقد والده البيولوجي وقف جنبه والده الروحي الدكتور صلاح فضل، فعندما فقد الاثنين كانت حالته صعبة جدا. علشان كده حبينا ان احنا نسجل هذه الحلقة مشاهدينا ونعرضها على حضراتكم بعد مرور ذكرى 40 لرحيل الدكتور صلاح فضل، اللي للأسف الشديد يعني وافته المنية في نهاية عام 2022. رحم الله أستاذنا الموسوعي العلامة المثقف الطليعي الاستثنائي الدكتور صلاح فضل. وبشكر شكرا جزيلا تلميذه البار وتلميذه النجيب الله الدكتور يحفظ حضرتك. رضا عطية. أنا بشكرك يا دكتور رضا شكرا على وجودك معنا لحضرتك، في هذه وشكرا الحلقة. على هذا الوفاء المستحق بلا جدال، ده أستاذنا، لأستاذنا ده أستاذنا. الفارق، ويعني شمس التنوير الفكري والتنوير النقدي والحداثة النقدية العربية، هرم مصر النقدي العظيم الشامخ دكتور صلاح فضل. أنا بشكرك على كل هذا البر، وبشكرك يا الله دكتور يحفظ حضرتك. رضا على وجودك معنا في هذه الحلقة. ومرة تانية بنعزيك وبنعزي الله أنفسنا يحفظ. وبنعزي العالم كله في بعد مرور ذكرى 40 لرحيل أستاذنا المثقف الكبير الدكتور صلاح فضل. وانتظرونا مشاهدينا دائما على شاشة المصرية في ثقافة وإبداع.